السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد. وقبل ما نبدأ الفيديو حابة أرحب بكل متابعين قناة بيوت مطمئنة. أهلا وسهلا بيكم. النهاردة إن شاء الله هنعمل القرص الطرية الفلاحي بطريقة سهلة جدا. مكونات القرص يا جماعة سهلة وبسيطة وموجودة إن شاء الله في كل بيت. هقولك كمان إزاي يطلع معاكي اللون موحد بالشكل الجميل ده، وكمان إزاي تطلع معاكي طرية وهشة ومش مكتومة وسفنجية وطعمها مظبوط. بصراحة طعمها عاوزة أقول لكم اللهم بارك، يعني تحفة جدا. وقبل ما نبدأ الفيديو يا ريت ما تنسيش اللايك على الفيديو، بيبقى تشجيع ليا وتقييم للفيديو كمان، فمن فضلكم ما تنسوش اللايك. وقبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا زي ما احنا متعودين هنصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا رسول الله. زي ما انتم شايفين اللون والجمال وحاجة كده تحفة. عملنا بالسمسم وعملناها سادة، براحتك. عاوزة تعمليها كمان مالحة مفيش مشكلة، عاوزة تعمليها بالسكر برضو مفيش مشكلة. عندي هنا مقدار الدقيق بيكون نص كيلو من الدقيق اللي هو 4 كوبايات ممسوحين. عندي 20 جرام من اللبن البودرة، و4 جرام من الملح، وكمان 4 جرام من البيكنج باودر. المكونات الجافة هنخلطهم كويس جدا مع بعض، ولو عاوزة تنخليهم مفيش مشكلة. هنحطهم بقى على جنب، وهنجيب البولة بتاعت العجن هنحط فيها المكونات السائلة. طبعا دي الكوباية المعيارية اللي أنا بعمل بيها الدقيق، تبقى ايه عيار الدقيق، أو الكوباية العادية بتاعت الشاي اللي احنا بنشرب بيها الشاي. تمام. عندي أول مكون هو الزبادي. كوباية الزبادي بتدي طعم رائع جدا جدا للقرص الطرية يا جماعة، مش هقول لكم غير لما تجربوا. الكوباية دي 105 جرام، وطبعا بدرجة حرارة المطبخ. تمام. عندي تاني مكون هو المية الدافية، ولو عاوزة تستبدليها بالحليب الدافي مفيش مشكلة. طبعا أنا خليت شوية كده من الكوباية علشان أشوف الدقيق هياخد مني قد إيه. عندي 10 جرام من الخميرة، وعندي كمان 15 جرام من السكر، يعني معلقة ممسوحة من الخميرة ومعلقة كبيرة من السكر. تمام. وهندوبهم كويس جدا مع بعض، وهنزل بربع كوباية أو أقل من ربع الكوباية بشوية زيت. تمام. وهنخلطهم برضو بالمضرب اليدوي كويس جدا لغاية ما السكر والخميرة يدوبوا تماما. هنزل بكمية الدقيق كلها. تمام. وهنبدأ نعجن ونشوف هيحتاج مننا مية تاني ولا لأ. هنعجنهم كده. طبعا لقيت أنا محتاجة بقية كوباية المية فحطيتها أهي كلها كده، يبقى الكوباية كاملة، يعني 250 ملي من المية. لو زي ما قلنا لو حابة تستبدليها، شكلي عاوزة يعني كورس يا جماعة في الكلام. بس كده. فعندي هنا برضو معلقة صغيرة من السمنة البلدي علشان بتديني طعم وريحة جميلة قوي. تمام. قلنا لو عاوزة تستبدلي المية بالحليب الدافي مفيش مشكلة. تمام. بس وهنعجن كويس جدا علشان طبعا العجن الكويس فيها بيديها قوام حلو جدا، وبتبقى من جوه يعني نافشة ومش مكتومة. زي ما انتم شايفين العجينة بقت معايا طرية ومش ملزقة. بس كده. لو عاوزة تحطيها طبعا على الرخامة ويعني وتعجنيها كويس مفيش مشكلة، لكن أنا خلاص عجنتها كويس جوه البولة، فمش محتاجة أحطها على الرخامة ولا أعجنها أكتر من كده. طبعا علشان برد الشتاء الجامد قوي، فأنا غطيتها بالنايلون ستريتش وعليها فوطين كده، وأحطها على جنب من نص ساعة لساعة إلا ربع، على بال ما تخمر بقى أكون أنا جهزت الصاجات بتاعتنا كده ودهنتها وحطيتها على جنب، وظبطت الفرن بقى والحاجات دي. معايا أي حاجة أغسلها أعملها تكون خلاص الخميرة بتاعتي، أو أقصد العجينة بتاعتي خمرت بالشكل ده. هجيب بس معلقة صغيرة كده من السمنة أحط فيها صوابعي وأنا بقطع. بس كده. طبعا انت تقطعيها الحجم اللي يعجبك، صغيرة أو متوسطة أو كبيرة براحتك. هي القرص بتبقى حجمها كده متوسط أو صغير زي بتاعة المخبز. أنا صراحة عملتها أو كبرتها شوية عن بتاعة المخبز. تمام. نقفلها كويس جدا من تحت عشان يديني شكل جميل وما تفتحش معايا. تمام. طبعا أنا عامل معايا النص كيلو حوالي 12 واحدة.
لكن اللي بالسمسم عملتهم 15 واحدة، برضو كانت بنص كيلو من الدقيق. لكن انت ممكن يقطع معاكي لو عاوزة تعمليها بحجم بتاعة المخبز، ممكن يقطع معاكي اكتر من 17 قطعة. يعني كيلو الدقيق ممكن يعمل لنا حوالي من 30 ل 34 قطعة. وممكن بقى تصغري وتعملي القطع اللي انتي حباها. هنكورهم كور كده وهنغطيها ونحطها على جنب. تمام، بس كده. وهنكمل بقية التقطيع وهنغطيهم لمدة 5 دقايق ل7 دقايق. طيب ليه؟ احنا مش هنخمرهم، لا احنا بس هنغطيهم علشان تبقى سهلة في الفرد. يعني هنريح الكور دي لمدة 5 ل7 دقايق علشان تفرد معايا. طبعا عاوزة اقول لكم انا قابلتني مشكلة بسيطة هنا وانا بفرد فيها، لقيتها بتلم معايا. طيب دي مش عيب في العجينة او في المكونات، لا خالص. العيب هنا انه هي عايزة تستريح اكتر من كده. فانت ممكن تفرديهم نص فردة وتسيبيهم كمان شوية على جنب لغاية يعني حوالي 5 دقايق تانيين، وبعد كده تبدأي تفردي تاني، هتلاقيها اتفردت معاكي الحجم اللي انت عاوزاه. طبعا ده برضو يعتبر ان انا عجناها كويس جدا ونوعية الدقيق حلوة جدا. تمام، زي ما انتوا شايفين اهو بتلم معايا شوية، لكن بعد كده سبتها حوالي 5 دقايق على جنب تاني بعد ما فردتهم نص فردة، وبعد كده رجعت افردهم كويس، اتفردت معايا تمام. تمام كده. هروح احطهم على جنب كده واغطيهم، ما تسيبهمش طبعا للهواء، مش هينفع. عايزة تدفي الفرن وتحطيهم تمام، لكن لو المطبخ دافي عندك عادي ممكن كده على الرخامة وتغطيها بالفوطة، وهتبقى اول نايلون، وهتبقى مش هتاخد نص ساعة معاكي، تكون خمرانة وزي الفل. بس كده في المرحلة دي انت بتضيفي السمسم قبل التخمير الاخير. تمام، يعني لو انت هتعمليها بالسمسم يبقى مفيش مشكلة تحط صوابعك في السمسم يعني ايه وتضغطي عليها. لو عاوزة كمان بطريقة تانية يعني ممكن تحطي حليب، تدهني الوش حليب وتضيفي السمسم. طبعا لو انتوا عاوزين القرص مسكرة هنضيف من ربع كوباية لنص كوباية من السكر، لكن انا بصراحة عاوزاها قرص تكون مالحة او سكرها يكون خفيف كده، فيها طعم السكر وفي نفس الوقت الملح اكتر، او يعني الملح بيبقى طاغي في الطعم. فايه لو عاوزاها مسكرة يبقى من ربع كوباية سكر او 4 ملاعق سكر، تضيفيهم مع الزبادي والمية في الاول خالص. زي ما انتم شايفين انا ما اخدتش معايا حوالي يعني تلت ساعة و5 دقايق، يعني 25 دقيقة. فكل 5 دقايق بفتح كده الفرن بشوف الدنيا اخبارها ايه. بخلي يعني بدير السجات كده، بحطها قصاد المكان اللي بيبقى فيه نار، تمام، عشان ما يبقاش فيه ناحية محمرة وناحية لأ. فزي ما انتم شايفين اهو كل 5 دقايق بالظبط بفتح الفرن بشوف الدنيا اخبارها ايه، بلاقيهم زي ما انتم شايفين اللون موحد كده وجميل جدا جدا، بجد حاجة كده تحفة. زي ما قلت لكم انا ما دهنتهمش من فوق اي حاجه، لكن لو انت حابه تدهنيهم حليب مفيش مشكله، او حليب او ميه ونسكافيه برضو مفيش مشكله. لكن انا والله يا جماعه ما دهنتهمش اي حاجه من فوق، يا دوب اكتفيت بالسمنه اللي انا ضغطت بيها على او فردت بيها القرص بتاعتي. شايفين الجمال، اللون والسفنجيه، وهفتح لكم دلوقتي واحده تشوفوها من جوه، بجد حاجه كده تحفه. شايفين سفنجيه قوي وهشه وطريه ومش مكتومه، وكمان المسام بتاعتها من جوه بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. هتشوفوها دلوقتي لما نفتح واحده مع بعض، حاجه كده تحفه. مش هقول لكم بقى على الريحه والطعم، الريحه جايبه اخر البيت، بجد حاجه كده تحفه قوي. بتمنى بقى تشوفوه يعني تجربوها تمام، وتقولوا لي ايه رايكم في القرص الجميله جدا جدا دي. طبعا عذرا للمخابز احنا خلاص بطلنا نشتري القرص من بره، وبقينا بنعملها في البيت بالجمال واحلى 1000 مره من تحت المخبز. درجة حرارة الفرن في خبيز القرص من تحت بتكون 200، دي بتاعت البوتاجاز تمام. لفرن البوتاجاز بتكون من تحت 200،
ومن فوق بتكون يعني ايه هاديه، ما تكونش عاليه، يعني شغليها من فوق ومن تحت، وتكون عاليه يعني 200 من تحت متوسطه، ومن فوق تكون هاديه. زي ما انتم شايفين من جوه تقدري تحشيها بقى اي حاجه تنفع للسحور، تنفع للفطار، تنفع للاكل، يعني في سحور رمضان وفي الفطار في اي وقت، يعني ايه في الايام العاديه. بجد حاجه كده تحفه زي ما انتم شايفين. الله، شايفين بقى المسام بتاعتها ضيقه جدا، ما فيش مسام اصلا، واسفنجيه جدا، وحاجه كده تحفه. ان شاء الله هتعجبكم جدا لما تجربوها، وطعمها هيعجبكم، وقوامها يعني مش عاوزه اقول لكم بقى، حاجه كده اسفنجيه وطريه وهشه ومش مكتومه خالص. ودي كمان اللي بالسمسم، حاجه كده جميله قوي قوي. زي ما انتم شايفين لونها موحد من فوق ومن تحت، حاجه كده تحفه جدا جدا. شايفين اهو. طبعا هتحتفظي بيهم في كيس او في علبة للفطار، للسحور، في اي وقت انتي تعمليها تحتفظي بيها في العلبة، وتفضل معاكي باليوم والاتنين والتلاتة. بجد حاجة كده تحفة. من كيلو الدقيق عملنا بالسمسم، وعملنا سادة، وعملنا حوالي أكتر من 34 قطعة، وأكبر من بتاعة المخابز، وطعم وريحة وحاجة مضمونة نظيفة عاملاها في بيتك، وتاكليها وانتي مطمنة، وتأكلي ولادك وتفرحي وانتي عاملة الحاجة في بيتك ومبسوطة بيها. أتمنى يكون فيديو النهاردة عجبكم، وأشوفكم على خير في فيديو جديد، وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.